وهي مقارنة مع العام اللي فات راه تقريبا نفس الاثمنه، ما كاينش شي تغيير، ما كاينش شي تغيير، ما كاينش، تقريبا نفس الاثمنه تقريبا اللي كانت العام اللي فات هي اللي كاينه. نفس الثمن تقريبا، وكيديروا لنا التخفيض، كيديروا لنا تخفيض 10%، وكيساوموا معنا بزاف، لا كيساوموا معنا بزاف بصراحة. يعني انتم بالنسبة للغلاء ما كاين غلاء، لانه حنا اصلا دايرين واحد الثمن اللي مخفضين على هاد السنين كاع الفايته درنا، يعني مادام انه الاقبال يكون كثير يعني الربح يكون قليل. من جهة اخرى من ناحية الكتب راه تقريبا كل عام تيكون خصاص، هذا مسالة مطروحة، كل عام كيكون خصاص. بالنسبة لكتب الرياضة مازال ما شفنا عليهم والو، كنتواصلوا مع دور الناشر وهذه اللي عندهم مثلا عندهم ما يطبعوه، هما تيقول لك اودي الكتاب ديالنا حنا راه غادي نطبعوه، حنا اللي مكلفين باش نطبعوه، ولكن لحد الساعة راه مازال ما كاين والو، يعني الرياضة مازال ما كاين حتى شي حاجة. لا بكل صراحة باش نكونوا واضحين، وبكل صراحة الكتب يعني الاثمنه ما كاينش شي زيادة. انا تنكلم لك على الوزارية وحتى الموازيه لها. بالنسبة لل privé اللي كما قلت لك المدارس الخصوصية ال programme ديالهم كاينين اللي كيزيدهم، هذوك هما اللي تيزيدهم، ماشي الاخر ما فيه الزيادات. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية هو انه نرجعوا لواحد العام الفايت والعام اللي قبل منه، لانه كان الورق غلا، كان الدفتر غالي. هذا العام بالعكس، هذا العام الدفتر رخيص، الادوات رخصوا. علاش؟ لانه تحيدت عليهم بزاف ديال الحوايج، حيدت عليهم la TVA، فهمتي، تحيدت عليهم la TVA، هبطوا في الاثمنه. هذا هو اللي كاين. وحوايج اخرين بحال les cartables ولا هذه راه على حساب الجودة، راه الانسان عاوتاني ملي تيختار شي cartable اللي هي qualité، شي حاجة جوده مزيانه، راه قد ما طلعت الجودة قد ما كيطلع الثمن. هذا هو اللي كاين، ما كاينش زعما شي. احنا دابا مبادرة منا، لان حتى حنا اباء واخوان، عندك اولادك كيقراو، عندك يعني مادام انك انت تيجوك الناس وكاين اقبال تتحاول ما امكن les charges، باش les charges راه تيكونوا تيطرحوا، ولكن ملي تتكون المبيعات ديال قليله راه الانسان تا هو ما كيسلكوش انه يخفض ولا. الا كانت المبيعات ديالك كثيرة والناس كيجوك بزاف وكاين ضروري تدير مع الناس اثمنه اللي مزيانه اللي انت راك رابح، لانه مادام جاك العدد كثير المهم الربح راه كاين الحمد لله ديما. غير هو الانسان تا هو يحاول يخلي واحد شوية بحال المهم بحال كتزكي، دير واحد الزكاة وصافي، كتدخلها في ذاك التخفيض اللي كدير الناس وصافي، هذا تخفض في الثمن، الاثمنه، الدفاتر، كل شيء حنا درنا.